مكانات بررت عنها. اول فترة هاي اني صار لي 17 سنة بال social media، والعراق كله يعرف ساره شنو، يعرف ساره مناضله وتعبت على روحها ومعيشه اهلها وبرقبتها العفو عوائل. ولحد الان انا عروس، رابع يوم من عرسي طلعت الشغل، لانه انا ما اقدر ما اطلع الشغل، لان هذا التزامي، هذا التزامي ويا هواي ناس محتاجه واهلي وداير مدايري، فاني عايشه على شغلي. فبمعنى انه اني هاي الفترة من الزمن اني شغلت فد انسانه، يعني هاي الانسانة ظلت تصور بكل لقطة بشغلي تصورها. اني احنا بنات وصالون وبس بنات، كل شيء نلبس بالصالون، ما عندنا شباب. انت كنتي حابة الموضوع يعني؟ الطفل الطفل. إيه؟ تجيب ضيف الحلقة الجاية. عندي موضوع. والله قالوا لي كنت ما مسموح. أنا بس فترة الشغل. لا مو علي، يعني عليهم. حسوني بس باع هاي. ايش عجب كان ما شاء الله.